ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. حط لهم الاكل الحين. ما شاء الله ما شاء الله. شوف سبحان الله لونه هذا عجيب، شوفون يابه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. شوفون انيابه، سبحان الله، ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله، هذا شو اسمه؟ الشاقة. سبحان الله. شوف الثاني هناك، ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. ما شاء الله، شفتوا اللون يا جماعة؟ ما شاء الله تبارك الله. طبعا الثعابين هذه تعتبر من أكبر أو أطول الثعابين، بس ذولي توهم صغار، وهذول يعتبرون طفرات نوادر. ذولي كانت بتذكرون قديم قد صورت عند فيصل ملائكة ما شاء الله ينتجهم.